هو مولاي عبد وليدي، راه هو ديك الجبل، راه هو ديال تشوف راه هذاك هو مولاي عبسة. قلت لي غنجبدو. وهذه الطريق ذي منين اللي يطلعوا مع السوق، هيدا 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 هيدا. لا، العقبة فيها قاصحة، اي والله لا الطوموبيل لا غوت. بحال هادو هي يقدروا يلعبوا عليك. اسمع الطوموبيل كيف اللي يغوت، اسمع. هذه هي الكوشة ديال الطريق د بني يدر. نعملوا واحد الجولة نشوفوا الكوشة اللي ما بقاتش خدامه، كان عندها واحد التاريخ قديم هذه الكوشة هذه. تبارك الله على الاخوة الكرام. يا اخي محمد، هذا هو الكوشة د الجير اللي في الطريق ديال بني يدر، عندها واحد التاريخ قديم هذه. غادي تدخل الى مينا صورت المسرح ديالها ديال الفران كامل. اجي. كان الفران هذا هنا، نعم. باش تشوف هذيك الفران ديالها. بسم الله. اخي عبد العالي تبارك الله عليك. الله يبارك فيك اخي 50 ندخلوا نشوف واحد الكوشة ان شاء الله دي قديم. كوشة طريق بني يدر هذه. طريق بني يدر ان شاء الله. هذه عندها واحد التاريخ قديم هذه. ها كما كتشاهدوا هنا كانوا كيعملوا الحجر باش كيعدلوا الجير. خي محمد تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. اما حشي في وسط الكوشة اخي. دابا هذيك كانت خدامه ما تقدرش تدخل في وسط منها. تا هو بحال البير. الشي فاتحة دابا فين هي؟ بحال البير. هنايا كان كيطلع العافية. هذا هو الكوشة، ها هنايا كيعطيو الحجر ها. وهذا خي محمد هو هنا كيتصور لكم مع الكوشة ها. هادي كيعمروها بالحجر كيبقى يعطيو العافية من تما. هذا الجمار من تحت. الجمار كيكون هنايا ها. الجمار من تحت. وهنا الدخان كيخرج. هي كجات مدورة بحال البير. هي دائريه. وهذا الحجر راه كيطيب هنايا. اخي محمد كامل الدورة. شوف هذا هنا كيكون الجمار والحجر هنايا باش كيطيب، هذا هو باش كيعدلوا به الجير. هذه هي الكوشة ديال الجير دمنيدر. الدائرة ها. البير كيف ما هو تشوف الجو. شوف هذاك هذه الفوهه ديال الفران الفوقانيه، وهنا المكان اللي ناعس فيه هو اللي فيه الجمار كيكون. شوف هذا التنفيسه، هذا هذه الباب اللي كيسيبوا منا العواد، هذه الباب اللي واقف فيها عبد السلام منا كيسيبوا العواد. الكوشة وحده اخرى هذه طاحت، هذه رسخات وطاحت. شوف على حديد فيها هنا، شوف لا بيكات، شوف لا بيكات فيها هنا، هذه رسخات وطاحت. هذا واحد البيت هنايا. واقيلا كانوا كيدخلوا فيه هنا كيباتوه. كيبان هذاك. رجع على راسي رجع دير هيدا دير هيدا قرب علي قدامه كتبان هذيك كاملة. هاد الصورة من أعماق الطبيعة ديال بني يدر. الجبال ديال بني يدر، واد تاع بني يدر. ولا أخي عبد العالي، هادشي تحية للأستاذ ديالنا الكريم. أستاذ شوف لا طبيعة ولا جبال ولا ويدان ولا ما. الأستاذ ديالنا مسكين اليوم ما مشاش معنا، كنا كنتمناو يمشي معنا في هاد الطبيعة الرائعة الجميلة، منطقة ديال بني يدر. هانتوما كما كتشاهدوا جمال الطبيعة، الواد تبارك الله فيه الماء. محمد، تبارك الله عليك اخي. شحال ضربتي الكيلومتر دابا اخي محمد من تطوان لهنايا؟ تقريبا 41 وزياده. 43 كيلومتر. تبارك الله. اللي ضربنا وجينا مضخمين. مشينا مسارين. جبرنا الطبيعه، الماء، العناصر. دابا حنا في وسط بنيدر، في وسط العاصمة ديال بنيدر، في وسط السوق. القهوة ديال المغرب تطوان. القهوة الاخ ديالنا هي. المغرب تطوان. وهذا السي عبد العالي، هو عبد العالي، تبارك الله عليك اخي، كيف جاتك المشقة ديال الطريق؟ ديال المغرب واعر، العام راس العام، الطبيعه. الدنيا غزاله. سي بلاتي علينا، تمتعنا وسالينا. مع الشتا تبارك الله زينت الدنيا. مع البروده الجو مزيان. مرحبا. مباشرة من بنيدر، كما كتشاهدوا الاخوان هنايا البصله والبيصره. السي عبد العالي هو بصحته، تبارك الله على اخي عبد العالي، هو عنده البيصره. ونعم سيدي، البصله والكاس داتي باللويزه والزيتون بلدي مليح. السنة هذا جابوا الاخ محمد ديالنا هو، تبارك الله عليه. عندي ولد. انتم كما كتشاهدوا الجولة رائعة هذه بكل شيء ديالها. كيف يكون معنا. احنا في منطقة ديال بنيدر، جبرنا اتجاه ديال سبيرادا. منظر رائع هنايا، بزاف ديال المداشر هنايا. اش فيها اخا يوسف؟ بخير، مزيان، والده، اخوان، وفينك فينك فينك؟ وانا في منيدر اخا يوسف. احنا في المداشر ديال بنيدر اخي عبد العالي، منطقة ديال بنيدر كبيرة تبارك الله اخي، وحب العاد المداشر هنايا. وحلوه، نمشيو الطريق رايفين ان شاء الله. ان شاء الله. تعالى واد هنايا غزيول عندهم هنايا، شوف تعالى واد غزال عندهم هنايا. حنا طالع جديد، شي كيفاش تبانو تقول ما عادش من عام. هذه القنطرة في الاتجاه ديال بنيدر، غنخرجو من الجهة ديال باغاز ان شاء الله، طريق ديال سبيرادا. اش غادي نقول لكم، الاخ محمد وقف بشكيطه ديالو وهبطتنا في هذه الهبطه هذه، ودابا الاخ رضوان هذه بلاتي بلاتي رضوان بلاتي. بلاتي، اجي مع عبد العالي، اجي مع عبد العالي باش نعطيها لكم. هذه واحد كارثة. هزوها. دابا عبد العالي ماشي شباب البشكيطه ديال محمد dépannage. الله عندك التحه محمد. ايوا لابس لابس. عرفتي فين وقع؟ فين اصاحبي؟ شو الحاجة في هنيه على الطايف اخي، هنيه. الحمد لله. على الحاشية هاك. الحمد لله والشكر لله. محمد طاحت بالبشكليطه في الواد ديال بنيدر، الحمد لله ما وقع والو. الاخ رضوان هو، تحياتي الاخ رضوان. غامر هنايا، غامر مع البليق وجبد البشكليطه ديال خي محمد بما السي رضوان. بيبا خي رضوان، تحياتي. تحياتي قرا هنايا. الله الا برافو للدراري يا اخي. انا شنو قلت هي ما تحسي، هو انا حتى فكرت تما قلت ابا، قلت هي غطيح. ايوا الحمد لله الحمد لله. اخ محمد طاحت له البشكليطه هنايا، هبطت مع هاد الطريق هادي مع الريح، طاحت له للواد. ايوا هذا الشمال هنايا، هذيك العقبة كاملة نطلعوها هذيك.